Ouais, ma vie elle est fait danser. Donc je l'ai traduit en français. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم عندنا في deuxième page تاعنا meuble 4 saisons. خوتنا كالعادة جبنا لكم موديل جديد، référence جديد و prix جديد. la chambre تاعنا تاع اليوم nouveau Chanel، le prix تاعها 12 مليون و900 مع النقل والتركيب والكرسي والسرير هديه. الموقع تاعنا القليعه، ولاية تيبازا. اللي يقدر يجي مرحبا، sinon تكومونديو par téléphone، تلحق لكم حتى للدار sans versement وما تخلصوا والو حتى تلقاو la chambre كيما راهي تبان في التصويره. نبداو خاوتنا، نذكركم باللي اسم الغرفة هو Chanel. Voilà، 3 portes coulissantes، فيها 2 مترات 42 طول على 2 مترات و15 ارتفاع. 3 portes coulissantes avec LED. Porte milieu خاوتي فيها Alucobond doré كيما راه مبين بزجاج sablé، هذا c'est un sablage في الزجاج. Voilà الراي تاعها خاوتي، والتقسيم تاعها كيما راه مبين في les photos. نروحوا la table de nuit. La table de nuit تاعنا فيها 60 سنتيمتر العرض تاعها على 1 متر 25 العلى تاعها. Voilà، un seul tiroir télescopique multiplis كيما راهي تبان. La carcasse تاعنا toujours en bois rouge، فيها زجاج sablé كيما الباب كيما le lit كيما la coiffeuse. Voilà كيفاش télescopique تاعها داير في التصوير. Le lit تاعنا فيه متر وستين على متر وتسعين، capitonné avec miroir sablé بال LED كيما راهي تبان. Capitonnage تاعو قماش anti-tache، ما تخافش ما يحملش les taches، كاش tache ولا غير ب lingette خفيفة تمسحو ما كشو ما صرا والو. الطول تاعو خاوتي متر وتسعين. باش نوضحوا لكم الامور، من ال table de nuit لل table de nuit كاين 2 مترات و80، ومن ال grand dossier لل petit dossier كاين 2 متر بلي تسع. العلى تاع le lit تاعنا هو متر و30، اللي حاب يخدم بها 13 ولا placoplâtre. Voilà، نروحو la coiffeuse. La coiffeuse تاعنا خاوتي فيها 1 متر على 1 متر 55، 3 tiroirs télescopiques. Voilà، toujours multiplis télescopiques. Voilà خاوتي avec miroir ب LED بال doré. Voilà، والتقسام تاعها كيما راه مبين في التصويره. Voilà le petit pouf cadeau من عندنا avec le sommier bois rouge 6 pieds. خلوكم مع la dernière vue. Voilà خاوتنا la coiffeuse avec LED، les tables de nuit، le lit et l'armoire complètement ب LED. الموقع تاعنا راه قليعه، ولاية تيبازا. تقدروا تتواصلوا معنا على الرقم 05 57 60 28 08، ولا على la page meuble 4 saisons، ولا باقي les réseaux sociaux. خاوتنا رانا متاخذين كامل اجراءات الوقاية، ما تخرجوا من داركم، ما تجوا لعندنا، ما والو. اتصلوا بينا غير في رقم الهاتف، توصلكم السلعة خاوتي حتى للدار، وربي يجيب الخير ان شاء الله. حياتي je chante حياتي.